الله والديك، ماجورين عمي، رحم الله والديكم. احمد، ورا اشكال هناك، قوم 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 انزل بسرعة ولك اشكال. شو احسك امير فرحان؟ طبعا افرح. تفرح؟ ايه امير، هاي زيارة الامام الحسين، مصيبة الامام الحسين هاي. ايه ليش تفرح؟ اقول لك ليش افرح؟ لان انا فقير، والفقير ما ياكل بس بهيك ايام، وما حد يذكر الفقير غير بس بهيك ايام مصاب الامام الحسين. تدري ليش؟ الحسين صار له قد من المستشفى؟ هواي هواي خوف اكيد، وبعد الناس تاكل بخيراته. من اجى غير الائمة وكل الفقير. شوف صار له قد هو وبعدنا ناكل بخيراته. قوم الزمسره، قوم قبل تخلص الزيارة ويقتلنا الجوع. والله كلامك صحيح، هذا البلد شابع فقراء، بس رب العالمين واهل البيت هم اللي اووا الفقير وحسوا به. الف عافية. جيب بدوره ونتزمسره ونوكلها هن. ايش بيك بس تخلص الزيارة ولا احد قلبك.